من المسبح، خلاص بردت الدنيا، بعد ما هسه راح نفرغه من الماي وننظفه ونخليه على السنة الجايه. نجي نفتحه من هنا، وشنو هاي؟ شو ماكو؟ هاي لازم هم مدرنه فيس، لازم نضل دايسينها. يعني شنو تخلون الغطا مالتها؟ بالعكس. okay، وتفروها بالعكس هيك. هاي هي، شوف هذه يلعب بالماي. تعال وخر هاي، نخلي الباتري. هاي مكتوبة هنا. نظفناه اكثر من مرة هذا الفلتر، خلاص خليه ينزل ماي. okay، ثاني الباتشر راح نشيله، ننظفه ونخليه السنة الجايه، ونراويكم شنو صار تحته. طبعا ال grass مات، بس okay، بس السنة الجاية راح نسوي دائره، نحفرها ونخلي حصو ونخلي رمل ونرتبها عدل ونقعد المسبح، مو مثل هالسنه. انتظرونا، خليكم معانا. وي.